مالك يا احمد؟ قاعد لوحدك ليه كده؟ قاعد كده لوحدي، عايز اقعد لوحدي شويه. ليه يا حبيبي؟ حاجه مزعلاك ولا ايه؟ لا يا ماما، مفيش حاجه مزعلاني، سيبيني شويه. اسيبك شويه؟ لا ده انت عايز قاعده بقى. حبيبي شكله زعلان وزعلان قوي كمان. هتخبي على ماما يا احمد؟ اخبي، مش عايزه اتكلم. عيب يا احمد تتكلم معايا كده، ولازم تتعود يا حبيبي تتكلم، تطلع اللي جواك وتقول اللي مضايقك علشان احنا نفهم ايه اللي مزعلك ونحاول ما نعملهوش. قولي، حد زعلك من صحابك؟ لا، مفيش حد زعلني. سمعتي كنت بتكلمي بابا بتشتكي مني. قصدك لما كنت نايم وانا كنت بكلم بابا بشتكي منك علشان انت بتضرب ميرو كتير، وانا اصلا قايله لك ان انا هشتكي لبابا. ايه الجديد في كده؟ انا مبحبكيش تقولي لبابا الكلام ده عشان ميزعلش مني. ما انت لو بتسمع كلامي يا احمد انا ما كنتش هضطر ان انا اشتكيله، بس انت لما الاقيك كل شويه تضرب ميرو واقول لك ما تضربهاش وما تسمعش كلامي وما تحاولش تحكي لي ايه اللي بيحصل، يبقى لازم احط حد للموضوع ده واكلم بابا. وبعدين ده بابا يا احمد، مش حد وحش يعني، ده بابا حبيبك وبيخاف عليك وبيحبك وبيحاول يشوف ايه اللي مزعلك، زي ما انا جايه لغايه عندك دلوقتي يا حبيبي عشان اشوف ايه اللي مزعلك، عشان احنا بنحبك ما بنحبش نشوفك زعلان. طب قولي يا احمد، انت بتضرب ميرو الفتره دي كتير قوي كده ليه؟ وكل ما اسالك بتعمل لك ايه ما بتتكلمش ليه؟ عشان ميرو بتضايقني كتير قوي وبتعصبني. هي بتطفي عليا مروحه والنور، بتطفي التلفزيون لما بكون بتفرج عليه. ياه، ميرو بتعمل كل الكلام ده؟ امال بتقعد تعيط ليه وبتبان ان هي كانها هي المظلومه؟ ده حتى النوم بتضايقني فيه، كل ما اجي انام تغلس عليا. يا حبيبي كل ده شايله جواك؟ طب ما انت من حقك تتعصب كده، ما انت لو بتيجي تحكي لي ما كانش زمانك متضايق قوي كده من جواك، وكان زماني اخدت موقف من ميرو. انا بحبش اتكلم يا ماما اما بكون متعصب. طب ما الموقف بيعدي وبتهدى وبرضه ما بتجيش تحكي لي، مع اني بسألك اكتر من مرة يا احمد. انا يا ماما بكون نسيت الموضوع. بص يا حبيبي، انت كده بتكبت مشاعرك، ما بتحكيش مشاعرك اول باول. غير ان رد فعلك يا احمد بيبينك ان انت اللي غلطان، لان انا لما بدخل عليك بلاقيك انت اللي بتضربها، لكن ما بشوفش اي حاجة من اللي حصلت، وكمان انت مش بتحكي لي، وهو ده السبب في عصبيتك يا احمد. عارف لو تيجي اول باول كده تحكي لي عن اللي مضايقك ونقعد نفكر مع بعض، مش الموضوع ده بس، مش ميرو بس، وارد ان تحصل حاجات كتير قوي، وارد ان حد يقولك على حاجات والحاجات دي غلط وانت بتتصرف غلط وما بتجيش تحكي وتخش من غلط على غلط يا احمد. لازم تستشير حد، لازم تتكلم عن اللي جواك لحد بتثق فيه، ومفيش حد اكتر من باباك ومامتك يا حبيبي. غير ان عدم حكيانك ده يا احمد ممكن يخليك تقول ده بابا ده ما بيحبنيش، ماما دي مش بتحبني، زي الموقف اللي حصل دلوقتي. لو انت ما قعدتش اتكلمت معاك كان زمانك دلوقتي بتقول لنفسك دي ماما مش بتحبني، والفكرة كانت كبرت جواك. وكل ده ليه؟ علشان ما حاولتش تيجي وتتكلم معايا وتفتحني في الموضوع. صح يا احمد؟ صح يا ماما، انا فعلا قلت ان انتي مش بتحبيني. لان انت شايف رد الفعل، مش شايف فعلك، ان انت ما حكيتليش حاجة وانا ما اعرفش حاجة، وتصرفك الغلط بان انت بترد على الاساءة بالعنف والضرب. صح يا حبيبي؟ صح يا ماما. طب ولما اتكلمت معايا دلوقتي حاسس بايه؟ عارفه يا ماما، يا ريتني كنت اتكلمت معاكي من زمان. لما اتكلمتك ارتحت قوي. يا حبيب قلبي، طب اوعدني بقى يا احمد ان انت اي حاجة تضايقك يا حبيب قلبي تيجي لماما وتتكلم معاها، مفيش حد هيفهمك ولا هيستوعبك ولا هيقولك الصح قد يا حبيبي. ماشي يا ماما. وانا وعدك يا احمد ان بعد كده مش هحكي لبابا حاجة، لو انت حاجة مش عايزني اقولها لبابا مش هقولها له خلاص. ماشي يا ماما، ربنا يخليكي ليا.